مشاهدينا الكرام، أهلا بكم. كشفت نيابة مجلس قضاء بومرداس في بيان رسمي عن نتائج أولية للتحقيق في حادث انقلاب حافلة نقل المسافرين الذي وقع صباح يوم 31 من جويلية لسنة 26 و2000 على مستوى الطريق الوطنية رقم 24 الرابط بين بلديتي بومرداس وزموري بالمكان المسمى الكرمة، والذي أسفر عن وفاة 28 شخصا وإصابة أزيد من 40 آخرين. وأوضح البيان أن وكيل الجمهورية لدى محكمة بومرداس أمر فور وقوع الحادثة مصالح الضبطية القضائية التابعة للدرك الوطني بفتح تحقيق ابتدائي معمق لكشف ظروف وملابسات الحادث وتحديد المسؤوليات. وبحسب النتائج الأولية أظهرت التحاليل البيولوجية أن السائق المتوفي البالغ من العمر 33 سنة أسامة ذيبة كان تحت تأثير مواد مخدرة مختلفة، كما وعثر بحوزته على قرصين من مؤثر عقلي. وأضافت النيابة أن الحافلة كانت تقل 64 شخصا رغم أن طاقتها القانونية لا تتجاوز 51 راكبا بمن فيهم السائق. كما بيّنت تحقيقات أن الحافلة كانت تسير أيضا بسرعة كبيرة بلغت 121.63 كم في الساعة في منحدر، في حين أن السرعة القصوى المسموح بها في ذلك المكان هي 60 كم في الساعة. هذا وأكدت نيابة مجلس قضاء بومرداس أن التحقيق لا يزال متواصلا من أجل تحديد جميع المسؤوليات واتخاذ الإجراءات القانونية اللازمة بحق كل من يثبت تورطه أو تقصيره في هذا الحادث الأليم والمأساوي. نصل معكم مشاهدينا لختام هذا الفيديو، شكرا لكم على حسن المتابعة وطيب الاهتمام. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.